السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير، مساء الأنوار حبيباتي الغاليات، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا رب. جيت اليوم وجبت لكم موديلات عراسي هبال، إن شاء الله تنال إعجابكم. البنات ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس وحطوا لي تعليق ولو بسيط هكذا باش يطلع لي الفيديو. ونبداو على بركة الله مع أول موديل. شوفوا لي هذه الأناقة يا البنات، ما شاء الله تبارك الرحمن. قفطان روب قفطان ما شاء الله، جاية من تحت بالكمخه ومن ال veste. الله الله، شوفوا لي التفاصيل تاع ال veste كيفاش معمره بالفتله، حلوة ياسر وتصلح لكل الاعمار اكيد، جميلة جدا ومستوره. شوفوا لي كاملة طويلة كيفاه جاية، يعني اللباس كامل وما شاء الله. même ال veste chargée حلوة تاع مناسبات تاع اعراس، ما شاء الله عليها، يعني موديل انيق. شوفوا لي حتى الخلف ديالها مطرز جميل جدا وحلو، وجاية في الاسود مع ال blanc زادتها جمال، يعني الاسود والابيض دائما يخرجوا على بعضهم، والالوان تاعها كاينين اكيد، والموديل فيه les tailles ما شاء الله تبارك الرحمن. بالحزام يتلبس هكذا بالحزام، جاية ما شاء الله، يعني مع الكمخه جات حلوة حلوة ياسر تهبل يا البنات. ان شاء الله ينال اعجابكم هذا الموديل، وقولوا لي في التعليقات est-ce que تحبوا هادو الموديلات هكذا ولا تحبوا الكنادر، نتوما ما تحبوش الحاجة اللي تجي double. شوفوا لي الخلف نتاعو يا البنات ما شاء الله، خاصة ال veste جاي يهبل يهبل في الموف وفي ال noir روعه. كذلك لمحبات البساطة جبت لكم هاد القنيدره جميلة جدا بسيطة. شوفوا ما شاء الله الرقبة جاية مربعه منتهية بال V، بالذراعين الفراشة، واكيد الذراع الطويل راهو في ال tulle soirée، يعني travail ما شاء الله. وهذا القماش القرنفيل اللي عامل حاله هذه المرة، عمل حاله. جبت لكم في الاخضر وجبت لكم من قبل الالوان، زيد مازالوا الوان واحد اخرين، مازالوا موديلات واحدة اخرى. ما عليكم غير ما تنساوش اختكم ولو بنقطة تفيدني. كذلك جبت لكم هاد القنيضرات البنات تاع اي مناسبة في القطيفه، جايين بالفتله ومعمرين بال perlage، معمرين ب les perles. شوفوا ما شاء الله جايين courbés، الرقبة مربعه منتهية بال V، جاية فيها شقه، وكما قلت لكم معمره بالفتله و les perles حر ما شاء الله. فيها عده الوان يا البنات. شوفوا لي الاحمر ما شاء الله، يعني جمال الاحمر غير الوان، ماشي هذاك الاحمر اللي جاي في القرونه ولا. شوفوا لي الاحمر الغامق، الاحمر بمعنى كلمة الاحمر. شوفوا ما شاء الله، وجاية في مطروزه حتى من الخلف. شوفوا ما شاء الله كيفاش تحفونه، يعني تاع امهات في المناسبة هكا، في قعدة، في عرضه كبيرة هكذا، تحمر لك الوجه يا البنات. كذلك شوفوا لي العنابي نتاعها وقولوا لي واش رايكم في الالوان نتاعها، واش تفضلوا. شوفوا لي العنابي الثاني، شوفوا لي هذيك التطريزه الله الله بالفتله كما قلت لكم، جاية في القطيفه وجاية بالجراره من الليور، حلوة ياسر يا البنات وانيقه جدا. شوفوا لي ال courbé ديالها كيفاش واقف ما شاء الله، والتطريزه اكيد راهي بالفتله يا البنات، بالفتله الحرة 100% ما شاء الله، جاية جميلة. شوفوا القندوره كيفاش جاية واقفة، يعني تقدري تلبسيها في عرضه، في ختانه، في طهارة، في المناسبات الخفاف هذوما، حتى في العراس يا البنات، وحتى في la salle تقدري تلبسيها عادي وتجيك حلوة ياسر. شوفوا نوريها لكم بالحزام وكذلك بلا حزام تاني، وشوفوا كيفاش جاية الخياطة كيفاش مستوية والاناقه كيفاش القندوره واقفة. كذلك حبيت نوريكم الموديل نتاعها في الموف هكذا باش تشوفوا تديو نظرة شاملة على الألوان. حبيت نوريكم هاد المرة القندورة هذه بألوانها. شوفوا لي الموف نتاعها ما شاء الله أنيق حلو ياسر، ما شاء الله. القندورة واقفة مخدومة malgré الفتلة على القطيفة ال simple، تغلبها على خاطر الفتلة راهي ثقيلة، لكن tellement مخدومة بإتقان ومخدومة كيما نقولوا عطانها الحكر تاع الخياطة يا البنات. شوفوا لي القندورة كيفاش واقفة، شوفوا ما شاء الله حلوة ياسر في القطيفة royale وجات تهبل. يعني هذه القطيفة البنات ماهيش الجلوة وماهيش القطيفة هذاك اللي يتباع تاع. تاع القفاطن، راهي قطيفة royale وجات فيها الفتله ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا لي كيفاش جات même الرقابه، شوفوا راهي مستورة ماهيش عريانه. وشوفوا لي هذا الازرق البترولي ما شاء الله تاني روعه. شوفوا تاني كيفاه يبري القطيفه ديالو، كيفاه تبري، زادت جمال ما شاء الله. حتى الفتله في الموديل في la couleur هذا يبان كانه اخضر. شوفوا ما شاء الله حتى اللون هذا ما عندي ما نقول فيه، يعني جميل جدا. البنات قولوا لي في التعليقات واش من موديل عجبكم، قولوا لي واش من couleur في هاد الموديلات عجبتكم. شوفوا لي الاناقة، شوفوا لي كيفاه مطرزه الرقابة chargée البنات، والقصه اكيد راهي قصة الأميرة. وكذلك حبيت نوريكم الأسود تاع هذا التحفة هكا باش تشوفوا الموديل كامل وجميل جدا. شوفوا لي الأسود تاعو ما شاء الله تاني تحفون انيق، خرج عليها اكيد الاسود يخرج على كل الالوان، خاصة شوفوا لي الاسود مع الخدمة في الاصفر، يعني مع الفتله الصفراء جات ما شاء الله. شوفوا اناقة كيف جات متحوفه ما شاء الله. الاسود دائما لا يعلى عليه في الالوان في الالبسة، سواء النسائية ولا تاع البنات، دائما حاجة الاسود تجي تحفونه ما شاء الله. ما عندي ما نقول في الاسود، راهو انيق جدا. قولوا لي البنات واش من موديل عجبكم، قولوا لي واش من موديل واش من لون جا في القندوره هذه احلى من الثاني، هكذا باش نشوفوا مع بعضنا les couleurs. ونزيد حبيت نوريكم هذا موديل اخرى البنات، ماهوش نفسه، جاي في الساتان وبالطرز، ماهوش فتله، والرقبة مختلفة، الذراعين مختلفين، كل شيء جاي. هذا كلوش نصف كلوش بالشقة الثاني، لكن الاخر جاي évasé، هذه نصف كلوش جاية بالتقطيعة في الرقبة، في عفوا في الخصر. شوفوا ما شاء الله حتى بالحزام وجاية ما شاء الله تحفونه وجميلة، وجاية في ال vert. حبيت نوري لكم la couleur في ال vert، وكذلك حبيت ان نشارك معكم لون اخر في الموديل هذا باش تشوفوا يعني الاناقة تاع الطرز الثاني ما شاء الله، مع perlage خفيفة البنات متناسق مع الالوان، ان شاء الله ينال اعجابكم. كذلك حبيت نوري لكم الاسود نتاعو، موديل جميل ثاني جدا انيق وتحفون. البنات انا اترككم في رعاية الله وحفظه، وانتوما ما تبخلينيش حبيبتي بال like، ما تبخلينيش بالتعليق، ونقول لكم سلام.